السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات الصف الرابع الابتدائي. النهاردة إن شاء الله آخر موضوع في مقرر شهر أكتوبر. الموضوع السابع هنتكلم عن الإصلاحات المنزلية. بيقول لي كيف يمكنك إصلاح شيء في منزلك تعرض للتلف. القيام بالإصلاحات المنزلية تتلف بعض الأشياء التي لدينا في المنزل مع مرور الوقت والاستخدام. طبعا عندنا جهاز، عندنا أي حاجة، بمرور يا ولاد الوقت والاستخدام اللي بيحصل للحاجة ديت، الحاجة دي بيحصل لها تلف. طيب لازم الإنسان يقدر إنه هو يصلح التلف ده. واحد، إيه اللي ممكن يتلف؟ الجدران تتشقق وتظهر عليها بقع ويتقشر الطلاء، أهي زي ما احنا شايفين اهو في الصورة، بيحصل تشققات في الجدران. أو لو دهان، الدهان بيتقشر وممكن يقع أو يفقد لونه. طيب إيه المطلوب مني؟ ممكن أنا أستخدم معجون أو أستخدم حاجة وأسد التشققات ديت وأجيب دهان وأبدأ أدهن وأصلح الإتلافات دي. اتنين، الخشب يتعرض للخدش ويفقد لونه، برضو نفس الكلام، أبدأ أجيب ألوان، ولو باظ الخشب أبدأ أصلحه تاني وأسمره زي ما احنا شايفين في الصورة كده. تلاتة، أرجل الطاولات اللي هي الترابيزات ومفصلات الأبواب تصبح مفككة، بجيب مفك وأبدأ إن أنا أصلح الحاجات دي وأركب الأرجل تاني. أربعة، وقد تتشقق أو تتمزق أو تتكسر أشياء أخرى. نفهم من كده إيه؟ إن في المكان اللي إحنا بنعيش فيه نتيجة الاستخدام يا ولاد للأشياء ديت ممكن يحصل لها جزء من التلف، تتفكك، تتشقق، لونها يتغير. مطلوب مني إيه؟ إن أنا أصلح الإصلاحات دي. ولكن الأمر الجيد في كل ذلك أنك تستطيع مساعدة أفراد أسرتك في إصلاح الكثير من هذه الأشياء. المشكلة الأولى وجود تصدعات مثلا أو بقع على الجدار. الحل، هل يا ترى تعرف تحل المشكلة ديت؟ قال لك نستخدم سكينة المعجون زي ما احنا شايفين في الصورة كده يا ولاد لملء التشقق بمعجون الشقوق أو الجبس. أجيب جبس من عند بتاع المون أو معجون واملأ التشققات دي. اتنين، عندما يجف، لما طبعا بيجف المعجون ده، أستخدم ورق الصنفرة عشان إيه؟ لجعل الجدران ناعم الملمس. بعد ما أملأ التشققات دي باستخدام المعجون وسكينة المعجون، أملأ التشققات ديت، بعدها طبعا بيوم أو باتنين بيجف المعجون، أجيب صنفرة وأنعم المعجون يبقى ناعم جدا. بعدها طبعا أمسح المنطقة لتنظيفها رقم تلاتة من الغبار الناتج عن الصنفرة. وبعد كده يمكنني طلاء الجدران، أجيب طلاء بقى لون جميل كده وأبدأ أدهن الجدار اللي كان بايظ. أنا كده صلحت شيء حصل له تلف. يبقى أول حاجة بعملها بجيب معجون وبجيب سكينة المعجون وأبدأ أملى التشققات زي ما احنا شايفين كده، أسيبها يوم أو اتنين لغاية لما تجف. وبعد كده يا ولاد أبدأ إن أنا أبدأ إن أنا أجيب صنفرة لما تجف طبعا وأصنفرها لغاية لما يبقى السطح بتاعها ناعم. بعد كده أنضفها بقطعة من القماش عشان أنضفها. بعد كده أجيب دهان وأبدأ إن أنا ألونها بألوان جديدة. المشكلة التانية، إذا وجدت شقا في الخشب أعمل إيه يا ترى؟ لو لقيت كده ثقب في الخشب أو شق في الخشب زي ما احنا شايفين كده، أعمل إيه؟ يمكنك استخدام معجون خاص بالأخشاب لملء وإصلاح الشقوق. معجون بس نوع تاني خاص بالأخشاب، أملى بيه الثقوب الصغيرة في الخشب. يجب أن نضف ننظف السطح أولا ثم أستخدم سكين المعجون لمنع الشقوق برضو بنفس الطريقة، بس ده معجون خاص بالأخشاب. تلاتة، بضع كمية أكثر بقليل مما تحتاج إليه لأن المعجون يتقلص عندما يجف. خلي بالي من حاجة يا أولاد، إن أنا لما أجي أحط المعجون في المكان اللي فيه الشق أحط كمية كبيرة. ليه؟ لأن لما بيجف بيقل حجمه. ليه؟ إيه اللي حصل؟ المعجون ده بيبقى فيه نسبة من المية، لما بيجف المية دي بتتبخر فبيقل حجمه بيتقلص. يبقى لازم إن أنا أخلي الكمية فيه كبيرة شوية. وبعد أن يجف أستخدم برضو ورق الصنفرة بعناية لتجعل سطح المعجون ملمسها ناعم. وبعد كده برضو إن أنا أدهنها تاني وألونها.
المشكلة التالتة اللي ممكن تقابلني إيه؟ إذا كان لديك باب يصدر صرير عند فتحه، لما تيجي تفتح الباب وتقفله يعمل صوت يزيق زي ما احنا بنقول. بعمل إيه؟ بستخدم مفك لتثبيت مسامير مفصلات الباب، بأكد إن المسامير مظبوطة بتاع المفصلات. اتنين، أستخدم الزيت أو مادة تشحيم شحم، في شحم أبيض كده نضيف للأبواب والمفصلات بتاعة الباب للتخلص من الصرير أهو. بحط نقطتين كده زيت أو شحم على المفصلة. إيه اللي بيحصل يا ولاد؟ خلاص الصوت بتاع الباب ده بيروح. تلاتة، ضع كمية صغيرة من مادة التشحيم حيث يلتقي جزء مفصل الباب معا، فبيحصل إيه؟ الصوت بتاع الأبواب ده بيروح يا ولاد. يبقى أنا كده يا ولاد أقدر إن أنا أصلح أي إتلافات تحصل في المنزل بسهولة جدا. كده خلصنا الموضوع السابع. هنخش على الأسئلة بتاعته. بيقول لك فكر في 5 مشكلات أخرى وفي حلول لكل منها. طبعا ده نشاط بيبقى يعني سؤال ما بيجيش في الامتحان. السؤال التاني، فكر وأجب ما نوع المشكلات في أرجاء المنزل التي يمكن حلها بسهولة. هنقول إيه؟ خدوش أو ثقوب في الحائط أو في الأخشاب. هنقول مثلًا إصدار الباب لصوت صرير عند فتحه أو غلقه، وممكن أنت طبعًا تحلها بسهولة. هل التفاصيل الخاصة بأمور مثل طلاء التشققات أو إصلاح الخشب المخدوش مهمة؟ طبعًا مهمة. ليه مهمة؟ طبعًا لإن هي بتخلّي منظر ال ال الجدار جميل، أو منظر الخشب جميل. بتدّي طبعًا راحة نفسية للإنسان والتفاؤل، زائد لمّا أنت تجدد الألوان بتاعة الحائط، طبعًا ده بيدّيك نوع من السرور والبهجة والطاقة الإيجابية، على عكس ما يكون في خدوش طبعًا بيدّي طاقة سلبية. 3، هل تساعد في إصلاحات المنزل في رأيك؟ طبعًا صح أساعد. هل من الضروري أن تشارك الأولاد في الإصلاحات المنزلية؟ طبعًا. ليه طبعًا؟ عشان أتعلم، عشان لمّا أكبر أقدر إن أنا أصلّح ما يتلف في المنزل بسهولة. رقم 4، تشقق الجدران وحدوث تصدعات بها مشكلة تواجه البعض. وضح كيفية التغلب على هذه المشكلة. أول حاجة باجيب سكينة المعجون ومعجون الجدران. تمام. أبدأ إن أنا أملأ التشققات بالمعجون، أتركها لكي تجف، طبعًا يوم أو 2 لغاية لمّا تجف. أحضر قطعة من الصنفرة وإيه لكي أجعل سطح الجدار أملس. بعد كده أحضر قطعة من القماش وأنضف الغبار جيدًا. بعد كده طبعًا باحضر الطلاء وأبدأ إن أنا أدهن الجدار بالألوان الجميلة. رقم 5، وضّح استخدامًا لكل من ورق الصنفرة وزيت الشحم. ورق الصنفرة طبعًا لتنعيم السطح الخشن، سواء كان جدران أو أخشاب، وزيت التشحيم للقضاء على صوت ال الصرير الذي يصدره الباب. رقم 6، يصدر باب غرفتك صريرًا عند غلقه أو فتحه. وضّح كيف يمكنك معالجة هذه المشكلة بنفسك. أول حاجة باستخدم المفك لكي أتأكد أن المسامير المفصلات مثبتة في أماكنها. رقم 2، أضع بضع نقاط من الزيت على مفصلات الباب ويختفي الصوت فورًا. طبعًا ده الحل اللي أنت هتعمله. السؤال بعد كده، السؤال التالت، اختر الإجابة الصحيحة. ها، بعد صنفرة الخشب وتنعيمه يمكن البدء فيه. بعد ما أصنفر الخشب وأنعمه، بعد كده هاعمل تكسير والّا المفك والّا التشحيم والّا الطلاء؟ طبعًا بعدها على طول يا ولاد هيبقى الطلاء. السؤال رقم 2، يستخدم نقط لجعل الجدار ناعمًا وأملس. مكتوبة غلط. طبعًا إيه اللي أنا هاستخدمه؟ ورق الصنفرة. سريعًا كده،
3 المشكلات التي تحدث لبعض الأشياء في المنزل نتيجة لإيه؟ أنها جديدة، قصرة استخدام، والّا أنها جميلة، والّا أنها غالية التمن؟ طبعًا الأعطال اللي بتحصل نتيجة قسرة الاستخدام. 4 تستخدم مادة التشحيم لإصلاح إيه؟ وجعلها لا تصدر صرير عند فتحها، طبعًا لتصليح الأبواب. السؤال اللي بعد كده بيقول لي ضع علامة صح أو خطأ. 1 إضافة الزيت للأبواب يؤدي لإصدار صرير عند غلق الباب وفتحه. إضافة الزيت يؤدي إلى إصدار صرير؟ طبعًا لأ، العكس هيؤدي إلى إيه؟ منع الصرير. 2 عند وجود تشقق في الجدران نستخدم المسامير لإصلاحها. تشقق في الجدران لإصلاحها بالمسامير؟ طبعًا خطأ، نستخدم المعجون وسكينة المعجون. 3 تستخدم المفكات لتنعيم الأسطح الخشبية قبل الدهان. طبعًا خطأ، تستخدم إيه؟ ورق الصنفرة. 4 عند صدور صرير من الأبواب عند غلقها وفتحها يستخدم المعجون لعلاجها. طبعًا خطأ، هنستخدم إيه؟ زيت أو الشحم لإيه؟ لتزييت أو تشحيم مفصلات الباب. السؤال اللي بعد كده بيقول لي السؤال الخامس حدد شيئًا في منزلك يحتاج إلى إصلاح أو قد يتحسن شكله بقليل من المساعدة. طبعًا ده سؤال إيه؟ نشاط برضه يا ولاد. بكده نكون خلصنا مقرر شهر أكتوبر. أتمنى لكم طبعًا تركيز، استنوا البث المباشر ليلة الامتحان إن شاء الله. هاحدد لكم طبعًا الميعاد وهانوّه عنه في فيديو بإذن الله. ليلة الامتحان، طبعًا باتمنى لكم التوفيق من كل قلبي، وطبعًا باطلب منكم إن أنتم تركّزوا وتذاكروا كويس. بصوا على الفيديوهات، إن شاء الله تستفيدوا من الشرح ومن الأسئلة، وإن شاء الله هانزّل لكم فيديو قريب لحل أسئلة المتوقعة، أسئلة النماذج الوزارة بإذن الله قريب جدًا. هانزّل لكم الفيديو بتاع حل نماذج الوزارة. وفي النهاية ما تنسوش تعملوا إعجاب للفيديو وتعليق لو محتاجين أي استفسار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.